اليوم غتشوفوا معايا الراي ديال الناس حول التغييرات اللي دارت في ال permis الجديد. احتجوا هكايا لان تصدموا، خدموا معنا مزيان وتصدموا. دابا حنا على مباشر معاكم. المؤسسة هي قدامكم، الادارة ديالها ما تواصلوش معاكم؟ لا، ما تواصلوش نهائيا. شدوا علينا البيبان، حنا دخلنا لداخل وما مشاو كيشدوا البيبان، قالك عاودوها لراسكم. حتى حنا ما يضيعوناش، يعني راه باش نجمع انايا ما خدامه مثلا ما والو، باش نجمع باش ندوز permis عام وانا كنجمع، وفي التالي نسقط، في التالي ما نلقاش نفس يعني الاسئلة اللي حفظتهم في المدرسة ما نلقاهمش هنا حتى سؤال واحد. المخالفات اللي يكونوا عندكم، انا فكرة ما حطوش، خلينا فكرة عليهم، حطوك شي حاجة ما كاينش في المنطق، ما كتدخلش في ال logique، شي حاجة ما كايناش. داكشي عمرنا قرايه، داكشي ما عمرناش فيه كود، ما كاين. خلينا كود، حط لنا كود واحد اخر. والله المخالفات ما كاينينش كاع. اسبقيه ليش اسبقيه؟ ما كتبدلش، قيف غادي توقف، الضو حمر غتوقف حمر، داكشي ما.